دولمة عراقية تبجي. تعالوا نسويها سوية. تمن، بصل مثروم ناعم كلش، شوية كرفس، طماطة مثرومة، لب الباذنجان، سماك، سبع بهارات، بابريكا، كاري، ثوم مطحون، فلفل اسود وملح، زيت الزيتون، لحم مثروم، دبس رمان. بسم الله. هسه نبدا نحفر الخضروات اللي راح نستخدمها ونبدا نحشي الدولمه. استخدم السلق بالدولمه. خلي شوية لفه كانه قاعد نلف سندويشة شاورما. صار عندنا بهذا الشكل. معجون طماطم مخلوط ويا المي، ربع كوب عصير ليمون، زيت زيتون، سماق، دبس رمان، ملح، زيت. اول شيء نصفط البصل. هسه نخلي طبقه من الباقله، وهسه نصفط السلق. اول ما يبدا يطلع بخار هيجي نضيف الصوص مالتنا. بسم الله. نجيب لنا ماعون نظيف بهذا الشكل ونخليه هيجي ونخليه لحد ما يفور. ورا ما نشف عندنا المي بهذا الشكل نخليها مثل تتهدر لحد ما ينشف المي اللي بقى، وراها نقلبها. دولمة عراقية. بسم الله.